الحضور الكرام واللجنة الكريمة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا. السلام ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. شلونك ملا حبيبي؟ زين الحمد لله. الله اسمك يخليك. الكامل وعمرك حبيبي؟ محمد باقر قحطان من بغداد. قاعد عمر قاعد 12. قاعد قاعد. محمد باقر لا لا شنو؟ بس كافي كافي كافي. لا بس محمد باقر قحطان لا تقوله. قحطان لا تقول. ايش قد عمرك حبيبي؟ 12. احنا نريدك تكون مرتاح. مرتاح. عافية عليك. عافية. يا الله. هلا بالباقر. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى على محمد وآل محمد. عافية. اللهم صل على محمد وآل محمد. محمد. علم الله. راحل طول برض الطاف. الله. هو لا ما شاء الله. والله علم كان وفزع عباس لو عنده. ما شاء الله. علم كان الله الله الله. شنو؟ احتار الزينة بالدوير. شنو؟ الله. ما شاء الله. احتار الزينة بالدوير. علم كان خيم محترقة وين تحط رقية. الخيم محترقة وين تحط رقية. عافية عليك. عافية. عافية. المن؟ للشاعر حسين الفيصلي. بارك الله بيك وبيه. صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله. يا الله. أخينا مات يا زينب الطشار بين الناس والكاتب ما يلم. الله. اقري الفاتحة الظهري واقري الفاتحة العباس يا عمود وراعي الجود ما موجود خويا. عافية. وين اروح حالي يبكي على كافي. وين اروح ماكو بالطاف وفاضي. الله الله الله. اخينا مات يا زينب والطشار بين الناس والكاتل ما يلم. الله الله يوفقك يا حبيبي. هاي الله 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 الله. هاي شوف بس برخصتكم. انا احكم له ملا. اتمنى انا احكم له. برخصتكم بس برخصتكم. انا هالمرة شلونك حبيبي؟ ايوه. انا هم عندي شو وياه هالمرة. موفق ان شاء الله. موفق. انا اذا يخليني موفق ان شاء الله. ملا حبيبي. إيه. الله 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 الله. اتوسل لك اكتب لك منا لما نصير شاب شايب بعد. الله يا حبيبي. طبعا تحية لك وبعد قحطان. ابا محمد باقر. انت ما اكتب لك بعد. لا تكتب ما اريد. كله يم محمد. حياك الله والله يحفظ وليدك ان شاء الله. من هذا المنبر اتقدم بالشكر الجزيل حصرا لخادم الحسين.